بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع درس جديد النهاردة في الإكسل هنكتشف فيه مجموعة مهارات مهمة، زي إزاي نعلم مجموعة خلايا نديها شروط معينة، يعني إزاي نعلمها بلون معين، إزاي نديها صفات معينة بناء على شرط معين. احنا عندنا جدول بسيط هو لمجموعة طلاب في المدارس ودرجات المواد. طبعا احنا لو عايزين من الجدول ده نميز الطالب الراسب من الطالب الناجح من الطالب المتفوق من الطالب، نقدر نعمل الكلام ده ببساطة جدا على الإكسل. أول خاصية عاوزين نتعلمها بسهولة وهي طريقة الجمع السريع. طريقة الجمع السريع اللي أنا ممكن توفر عليا مجهود كبير أنا عشان أعمل عملية جمع لهذا الكلام. مثلا لمجموع درجات كل طالب للطالب أحمد زياد محمد زياد ده، فهعلم هنا وأروح على أوتو صم. أوتو صم هو راح اختار لي الخلية اللي أعلى، لا أنا عاوز أختار الخلية اليمين. أروح معلم على أول خلية وأسحب إلى الخلية الأخيرة، انتر. أعطاني مجموع كل طالب. مجموع الطالب لو عايز أعمل مجموع كل طالب بعلم على الخلية دي، في زي مربع أسفل يمين الخلية كده صغير في الزاوية، بحط عليه علامة الزائد كده واسحبه، بيجي مطبق لي هذا الكلام على كل الخلايا المشابهة دي. طيب، دي أول طريقة للجمع. تاني طريقة للجمع إن أنا هنلغي الكلام ده وهقول هنا يساوي، ماشي، واكتب صام وافتح قوس واقول من الخلية اللي هي اي 11 دي واسحب الى الخلية ام 53 واقفل القوس وانتر. وكذلك اقدر اطبق الجمع على باقي الخلايا بان انا اسحب من يمين اسفل يمين الخلية الى اسفل كده، هيجمع لي كله. طبعا انا بذلت مجهود كبير عشان اعمل عملية الجمع. انا ممكن اعمل الموضوع ده ببساطة شديدة، ببساطة شديدة جدا، ان انا لو عايز اعمل مجموعة خلايا كبيرة جدا واحدد لها المجموع في خطوة واحدة، فباخد الخلايا دي وادوس على كنترول مثلا ورحت واخد معاها الخلايا دي ورحت جاي الالت يساوي. لاحظوا الت يساوي هنا جمعت لنا الخلايا بكل سهولة، يعني جمعت لنا مجموعة الصفوف ومجموعة الأعمدة بكل سهولة. لكن في مشكلة فنية بسيطة بس ممكن تقع فيها لو انت مش لو انت مثلا كاتب ارقام اعلى المجموعة دي. خلينا حريصين من الحتة دي. يعني لو انا كاتب هنا ارقام، لو انا جامع الخلايا دي، لو انا جامع الخلايا دي مثلا، تمام، ورحت معلم هنا كده، رحت كنترول ومعلم هنا كده، ورحت قلت الت يساوي، لاحظ ان ظهر ارقام معانا خاطئة. ليه ارقام خاطئة؟ لان هو احتار دلوقتي يجمع اعلى ولا يسار الخلايا، فانا يفضل ان انا اسيب له اعلى الخلايا فاضي علشان هو يقدر يجمع صح. بمعنى ان انا شفته لما انا سبت الخليتين العلويتين دول، لما انا سبت الخليتين دول فاضيين دلوقتي هو هيقدر يجمع لي صح. فانا لما اروح اعلم كده اسحب كده، اروح اعلم كده واروح اعلم كنترول واعلم كده واروح عامل الت يساوي، هيجمع لي الخلايا صحيحه. طب تخيلوا لو كتبت انا ارقام هنا هيجمع لي الخلايا خطأ. دي بس العمليه اللي نخلي بالنا منها. تمام. طيب، احنا هنا برضو يا اخوان عاوزين ازاي ندي الخلايا
صفة معينة. ازاي اميز مثلا الراسب في في كل المواد. ازاي خلينا ناخد مادة الجغرافيا مثلا او مادة اللغة الانجليزية، ازاي اميز الراسب؟ انا عندي الصغرى هنا 16، يعني بمعنى اللي هيقل عن ال 16 هيكون راسب في هذه المادة. طب انا عايز عندي مجموعة اعمدة صفوف، عندي مجموعة طلاب بالالاف وعايز اعلمهم مين الراسب مين عاوز الجدول يديني انديكيشن ان ده راسب وان ده. طيب هنروح نعلم على العمود هذا. طبعا هذا الكلام ملوش لازمة. نعلم على هذا العمود من اول طالب الى اخر طالب، وهروح على حاجة اسمها conditional formatting واعلم عليها. الكونديشنال فورماتنج هيحدد لي مجموعة اختيارات هنا: highlight cells rule، top bottom rules يعني الأعلى والأدنى رولز. خلينا ناخد الهايلايت سيلز رول. هايلايت سيلز رول قال لي جريتر ذان وليس ذان و يبقى أنا هاخد ليس ذان اللي جايب أقل من كذا اسمه راسب، يبقى ليس ذان. اداني جدول فيه رقم هيحدد عليه. هو علم علامات من عنده، لا هو خد المتوسط، لا احنا بناخد الرقم ده اللي هو القيمة الصغرى اللي هو 16. او لو انا حبيت اروح اخد الخلية بروح اخد الخلية هذه. تمام. طيب لو قيمة الخلية، لو هو يعني لو اي حد قال عن قيمة الخلية دي اللي هي الحد الادنى اللي هو 16، يبقى لايت ريد فيل املاها باللون الاحمر مع دارك ريد تكست مع نص بالاحمر الداكن، او اقدر ان انا ادي لها يعني علامات اخرى زي مثلا ايه، اروح الى كاستمر فورمات. لو قلت عن الكلام دوت مثلا اعملها لي مثلا ايطاليك، اعملها لي بولد. الكالر خلي لي الكالر زي ما انت عاوز، اختار الكالر. ممكن تختار زي ما انت عاوز الكالر. تمام. اوكي، يبقى احنا اخترنا هنا اللي اعطانا اختيارات فيه هو نوع الخلط بولد او ايطاليك او ريجولار واللون. تمام. طيب اوكي. لاحظ اعطانا الرقم بس، لا احنا عاوزين ندي الخلية كمان لون، فهنرجع الى الزان برضو اللي هي 16. ريد فيل. طيب خلينا لا نرجع للخواص تاني. لو احنا عاوزين ناخد الجدول دون، هناخد اللغة الإنجليزية وهنروح على conditional format وهنروح على highlight cells لو less than. طبعا هو اختار هنا متوسط، لا انا مش عايز متوسط، انا عايز ياخد قيمة الخلية دي. انتر. طيب لو قيمة الخلية دي لو هو اقل من قيمة الخلية دي اللي هي 16 حاليا، بنعمل ايه؟ بناخد كاستمر فورمات. في الكاستمر فورمات هنا بقدر اختار الفونت ولو كان بولد، بقدر اختار البوردر لو انا عايز اغير البوردر. بروح للفيل اللي هو ملء الخلية بيكون باللون اللي انا بختاره باللون الاحمر كده. اوكي خلاص، هو فعلا علم لي الخلايا بهذا اللون الاحمر. تمام. بتقدر انك انت تعمل مجموعة المميزات اللي انت ايه اللي انت عاوزها. طب افرض ان انا عاوز اغير في الخواص اللي انا عملتها على هذا الصف.
يعني الخواص اللي هي الكونديشنال فورماتنج دي لو انا عايز اغير فيها بروح اعلم عليها تاني وارجع للكونديشنال فورماتنج، بس بختار مانج رولز. مانج رولز، هو المانج رولز اداني المانج رولز انك انت خليت ملء الخلية احمر واللون باللون ده. لا، خلينا انا عايز اغير اللون دون، اروح اغير اللون دون. وليكن الى اللون مثلا ايه، ابيض مثلا، لون ابيض. طيب لو انا عايز اخد مجموعة مجموعة ارقام او اللي هي درجات الطالب، يعني درجات طلاب مثلا في اللغة الانجليزية او في اي مادة، وعايز اشوف اعلم الراسب بلون معين، او ادي الخلية اللي فيها الراسب علامات معينة عشان تظهر لي لما ابص على الجدول يوضح لي ان ده راسب. فباخد الجزء اللي هو فيه الكلام اللي هو ده مثلا في اللغة الانجليزية، واروح على conditional formatting، واروح على conditional formatting بيديني highlight cell top or bottom data bar، مجموعة اختيارات. بنختار الهايلايت سيل وناخد منها less than. طيب لما less than هو هنا ادانا ايه؟ رقم 28. رقم 28 ده هو المتوسط. لا احنا مش عايزين، احنا عاوزين قيمة الخلية اللي هي دي هي اللي فيها ايه، اللي هنقارن عليها. اللي اقل منها يعلمه لي بالعلامات اللي ايه اللي انا هديها لك. فبروح هنا اعلم على السهم ده واروح مختار الخليه دي وانتر، يبقى انا خدت اللي اقل من قيمه الخليه دي. بيقول لي هو لايت دارك لايت ريد فيل ويز دارك ريد تكست. تمام. طب لو انا عايز اعلم بعلامات اخرى، بعلم هنا، دوس على كوستومر فورمات. كوستومر فورمات هنا هيحدد لي مثلا الفيل بتاع الخليه لونه ايه. انت عايز الفيل بتاع الخليه لونه ايه؟ ممكن اخد لون مثلا احمر اتقل شويه من اللي هو اختاره مثلا، وليكن اللون ده مثلا. اوكي، يبقى انا هنا علمت اللون، علمت الخليه بلون معين. برضو من الفورمات سيل اقدر اختار الفونت. الفونت اقدر اختاره بولد. اوكي. اوكي، يبقى هو كده علم لي الخليه اللي اقل من الدرجه الصغرى بالعلامات اللي انا عاوزها. هطبق هذا الكلام كله على جميع المواد. فعلم على هذه واروح على conditional formatting واروح على top bottom highlight cells واخد less than. طبعا الصغرى هنا ايه؟ الصغرى هنا احنا بناخد الخلية دي مباشرة على طول، واروح على الفورمات الكستمر فورمات واختار الفيل بتاع الخلية انه يكون باللون اللي انا عايزه. اوكي، واقدر اروح اختار كمان الفونت بتاعي. اقدر اختار لون الفونت واقدر اختار اذا كان ايطاليك او بولد او. طيب خلينا ناخد بولد. اوكي. طيب
هنعمل الكلام ده على مادة الرياضيات كمان. conditional think. ناخد اللزان وناخد الخلية وانتر، وبناخد الفيل هنا باللون الأحمر، وهكذا نقدر نغير في الخطوات زي ما احنا عاوزين، وهكذا. فورماتينج وللزان، وناخد قيمة الخلية اللي هي القيمة الصغرى انتر، ونروح على فورمات تكست ونختار الفيل برضو باللون الأحمر، وهكذا وهكذا. اوكي. نروح على مادة الجغرافيا، نختار برضو conditional formatting ونختار للزان ونختار فورمات كاستمر فورمات. الشيطة دي القيمة الصغرى. تمام. بكده احنا قدرنا نعلم اشخاص اللي هم حاصلين على درجات اقل من درجة معينة. طيب انا برضو ممكن اختار ان انا عايز اضيف خاصية تاني للاعمدة اللي انا اخترتها. يعني انا عاوز اطلع المتفوقين، الاوائل مثلا، الاوائل في كل مادة، او اختار العشر الاوائل مثلا. برضو نفس الكلام، بروح معلم على كل صف، كل عمود، واختار conditional formatting واختار top or bottom rules. فأنا عاوز اختار توب 10، أعلى 10 مثلا. بس يعني أعلى 10 طبعا احنا لا مش هنختار، احنا هنختار مثلا أعلى 2. أعلى 2، أعلى 2 هنديهم صفات معينة. أعلى 2 مش هنديهم اللون الأحمر، لا احنا أعلى 2 هنديهم كاستمر فورمات، هنديهم الفيل هنا يكون باللون الأخضر. اوكي. يبقى احنا هنا نقدر نختار اعلى واحد الاول. يعني احنا اخترنا اعلى 2، ممكن نرجع تاني ونعلم هنا ونقول conditional formatting ونختار manage rules. نروح لهذه الخاصية، تمام، ونشوف اعلى توب 1. هيعلم لنا اعلى واحد بس. طيب نروح برضو لمادة اللغة العربية، بنعلم كده وبنقول conditional formatting ونقول top or bottom rules وناخد top 10. احنا هنخليهم لا واحد بس، ونختار المواصفات اللي هنحطها له، وخدنا الفيل باللون الأخضر الخفيف. اوكي اوكي، وهكذا. طبق هذا الكلام على كل المواد. conditional formatting top or bottom وناخد top 10، نعدلهم إلى 1 ونديلهم الصفات اللي احنا عاوزينها لكل خلية كاستمر فورمات باللون الأخضر كده، وهكذا. اوكي، وهكذا كل الكلام لجميع المواد. توب 10. طبعا بناخد توب 1، أعلى واحد، يعني أعلى واحد. اوكي. برضو نختار مادة الجغرافيا وكونديشنال فورماتينج توب 10 ونختار واحد بس مش 10.
ونختار العلامات الخاصة نديها الخلية، وليكن هذا وهكذا وهكذا وهكذا. خلاص، بكده احنا اتعلمنا في هذا الدرس 3 حاجات أساسية. أول حاجة ازاي نجمع مجموعة خلايا صفوف أو أعمدة كبيرة جدا بخطوة واحدة. الحاجة التانية اتعلمنا ازاي ندي علامات معينة للخلية بناء على خصائص معينة، اللي أقل من الدرجة الفلانية، اللي أعلى من الدرجة الفلانية، اللي ترتيبه الأول، اللي ترتيبهم العشرة الأوائل، وهكذا. ونرجو أن يكون الفيديو قد أعجبكم، ونرجو الاشتراك والمشاركة حتى تعمل فائدة ويصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.